Bonjour Acha, معكم مدام مها. Je suis à la page 50-51 production orale unité 3. أنا بالتعبير الشفهي. خلصنا بالدرس الماضي استيعاب شفهي وانتقلنا هلا على المهارة الشفهية. بدنا نحكي، بدنا نعبر. فنحن هلا بالوحدة الثالثة بالصفحة 50. هلا رح تشوفوا هاي الصورة، هاي تفتكروها موبايل، ما هي موبايل، لا يروح ذهنكم لبعيد. Êtes-vous déjà allé au cinéma؟ هل ذهبت سابقا إلى السينما؟ Observez le plan، هبقى هذا مخطط سينما مو مخطط موبايل. Puis faites l'activité qui suit، شوف هالمخطط وبعدها اشتغل على التمرين اللي تحته. شوفوا أول شي الصورة، regardez l'image. هذه الصالة، نحن من هون بدنا ندخل لا سال داكوي. هي صالة الاستقبال بالمدخل. أول ما ندخل على السينما، أنا عم بحكي مع الناس اللي ما دخلت على السينما، في كتير ناس لسه يمكن ما دخلت خاصة بهالظروف. فالمدخل من هون بنلاقي صالة استقبال من هون، وبعدها مكتوب هون لو جيشي يعني نافذة البيع، يعني بدنا نشتري تيكي البطاقات بيي أو تيكي بنشتريهم من هون، بنعطيه المصاري وبيعطينا البطاقة. بعدها بدنا ندخل من هون على السال. هذه سال دو سبيكتاكل، صالة العرض. لي سييج هدول كراسي من أسنان، تحسبون دراس؟ لا، هدول كراسي. لي سييج بنقول له سييج، ما بنقول له شيز. لي سييج المقاعد هون منمرين على طرف واحد عشان واحد يعرف بأي صف، لأنه بده يشتري البطاقة بيشوف على البطاقة مكتوب الصف كذا، المقعد كذا، يعني في على طرف مكتوبين أرقام رانجي نيميروتي، الصفوف المرقمة، وبعد على نفس الكرسي موجود رقم اللي بدنا نقعد عليه. وهدول السيج. هون في ليزالي الممرات، مو يعني ذهب، لا، الممر اللي بيمر منه أما اللي بده يفرجينا فين محلنا، أو نحن بنطلع البطاقة ونعرف فين محلنا. هلا بنقعد كلياتنا وشنا لهون، هون ليكران الشاشة، أكيد بدنا نقعد وجهنا للشاشة، مو ظهرنا إلها، يعني ما بدنا نندار على الباب، لا، بدنا نندار وجهنا على الشاشة، يعني ظهرنا للمدخل والشاشة مقابلنا مشان نتفرج على الفيلم. ويلا لحتى نشوف على شو بدنا نتفرج. Pour prendre des billets، لحتى نشتري البطاقات، بيي ما نقول بيليت بالعامي، بيي بطاقات. on va au، منين نشتريها قلنا au guichet، on va au guichet، بنروح على نافذة البيع. dans l'audience peut se rassembler avant d'entrer dans، يعني dans la salle d'accueil، في صالة الاستقبال الحضور بيتجمعوا، ما بيقدر كل واحد يدخل على كيفه، لبين ما يصير القاعة جاهزة لحتى يفتحونا الباب وبندخل كلياتنا ورا بعض. بس بنكون حجزنا بطاقاتنا ونوقف هون. ففي ناس بتشرب قهوة، في ناس بتاكل شي في كافيتيريا، وبعدها بندخل لجوا. فالناس الحضور بيتجمعوا، audience يعني الحضور، بيتجمعوا avant d'entrer dans، قبل ما يدخلوا على la salle de spectacle، على صالة العرض. 3. Il est interdit، ممنوع de se retrouver، إنه الواحد يوقف dans les ranges، dans les allées، يعني ما بصير نحن نوقف بالممرات ونعيق الطريق. خلص دخلنا شفنا محلنا قعدنا، ما بصير نضل واقفين بالطريق أثناء، وخاصة أثناء العرض، لأنه كمان عم نعيق الناس اللي عم تتفرج على الفيلم، عم نوقف بوجهها. فإذا ممنوع إنه تتواجد ناس dans les allées، في الممرات durant la projection يعني أثناء العرض. pour trouver son، لحتى نلاقي son siège مقعدنا facilement بسهولة، il y a في des rangées numérotées، في صفوف منمرة إلى أرقامها. إذن خليني أشوف الحل. voilà.
Pour prendre des billets, on va au guichet. Dans la salle d'accueil, l'audience peut se rassembler avant d'entrer dans la salle de spectacle. Il est interdit de se retrouver dans les allées durant la projection. Pour trouver son siège facilement, il y a des rangées numérotées. إذا لحتى ناخد بطاقتنا ونروح على نافذة الدفع، نافذة البيع. في صالة الاستقبال الحضور يتجمعون قبل الدخول إلى صالة العرض. ممنوع التواجد في الممرات أثناء العرض. لإيجاد مقعدنا بسهولة هناك صفوف مرقمة. On passe à l'exercice B. Associer les éléments de la colonne A avec ceux de la colonne B. نربط هدول هالعناصر على عمود A اللي فيها pour donner des informations sur لإعطاء معلومات حول. on dit بقول يعني ربط عناصر عمود A بعناصر عمود B. le réalisateur المخرج les acteurs principaux الممثلين الرئيسيين l'année de sortie سنة الإصدار إصدار الفيلم le genre شو نوعه كوميدي درامي شو نوعه عنف بوليسي le type du film هل هو أبيض وأسود هل هو فيلم طويل ولا قصير ولا كرتون التيب les prix أسعار أسعار الجوائز اللي نالها الفيلم. Le réalisateur بقول le film خليني أوصل. Le film est réalisé par الفيلم أخرجه وهون الاسم أخرج من قبل donc A هي C. Les acteurs principaux الممثلين الرئيسيين. Les acteurs principaux ont joué لعبوا les rôles principaux الأدوار الرئيسية de C.A. 3. L'année de sortie تاريخ الإصدار. وين إصدار؟ عم بدور على الكلمات sortie نفس الكلمات. l'année de sortie سنة الإخراج سنة الإصدار. سنة الإصدار هي في عام donc 3 c'est B. 4. le genre نوعه c'est un film comique D. le type نمط الفيلم طرازه هو un film court métrage فيلم قصير F. les prix جوائزه le film a connu الفيلم لاقى un grand succès نجاح كبير et il a remporté des prix وحصل على جوائز donc c'est E. هدول العناصر دايما لازم ينوجدوا لما بحكي عن فيلم. On passe à la page 51. En vous appuyant sur les photos suivantes بالاستناد للصور التالية posez les questions اطرح الأسئلة qui concernent اللي بتتعلق بles informations données بالمعلومات الموجودة. طبعا هاي سينما lundi mardi mercredi هاتين أسماء الأيام مع تشهد الساعة الرسالة فيلم الرسالة هذا فيلم ديني أخرجه مصطفى العقاد المخرج السوري الحلبي. عبد الله غيث مثل دور رئيسي بالفيلم. أنا لازم هون بدهم أكتب هون أسئلة لحتى تجيني الإجابات الرسالة. طالما لما بقول الرسالة شو معناتها أنا بقصد لما بقول كلمة رسالة يعني شو اسم الفيلم. منى واصف عبد الله غيث. منى واصف عبد الله غيث يعني دا أقول مين هن الممثلين الرئيسيين. un film long métrage فيلم من الأفلام الطويلة لازم أسأل عن التيب طرازه en 1967
16 عام 1976 لازم أذكر عن لا دات دو سورتي تاريخ إصداره. مصطفى العقاد هذا سي لو رياليزاتور المخرج. ان فيلم بيوغرافيك هيستوريك سي لو جونغ. شو هو نوعه؟ هو فيلم سيرة سيرة تاريخي، سيرة ذاتية تاريخية. خلينا نشوف الحل. Quel est le titre du film؟ ما هو اسم الفيلم الرسالة؟ Quel est le titre du film؟ ما هو؟ Qui sont من هم les acteurs principaux؟ الممثلين الرئيسيين. من الممثلين الرئيسيين؟ منى واصف عبد الله غيث. Quel est le type du film؟ شو هو طراز الفيلم؟ نمطه. C'est un film long métrage. فيلم طويل. لما بيكون قصير بقول court métrage. Long métrage, court métrage. En quelle année est-il sorti؟ بأي عام صدر؟ En 1976. Qui est le réalisateur؟ من هو المخرج؟ مصطفى العقاد. Quel est le genre du film؟ شو هو نوع الفيلم؟ فيلم بيوغرافيك هيستوريك. هو فيلم تاريخي سيرة ذاتية. On passe à la question suivante. Jouer le rôle. لعب أدوار. نمثل هلا. Votre ami vous conseille، صديقك عم ينصحك de voir un film، تشوف فيلم. Vous allez vous informer وانت رح تسأله تستعلم sur ce film. بدك تسأله عن الفيلم وهو بدي يعطيك معلومات. Jouer les rôles، لعبوا الأدوار. أنا نقيت نفس هون المعلومات اللي هون حتى يصير أسهل علينا إنه نمثل الأدوار. خلينا نشوف الأدوار اللي أنا لعبتها مع صديقي. Dis donc, tu as vu le film الرسالة de Mustafa Al-Akkad؟ Non. Toi, tu l'as vu؟ Oui, hier je suis allée avec ma famille. C'était formidable. Je te conseille de le voir. Raconte-moi, de quoi parle-t-il? Il parle de la vie du prophète Mahomet. Est-ce vrai que le réalisateur est syrien? Oui, Mustafa Al-Akkad est syrien, de la ville d'Alep, mais sa nationalité est américaine. Le rôle principal est à qui? La version arabe réunit les grandes stars du monde arabe comme Mona Wassef et Abdullah Ghais, et en anglais avec Anthony Quinn et Irene Papas. Merci, j'irai demain. اللي دي دونك يعني خبرني هاي دايما بيقولوها بالعاميات لما نشوف حدا مرفقنا نقول له خبرني لشوف اللي لشوف خبرني انت شفت شي فيلم الرسالة لمصطفى العقاد؟ قال له لا. انت شفته؟ قال له نعم، امبارح انا رحت مع عائلتي، كان فيلم رائع بنصحك تشوفه. قال له احكي لي عن شو عم يحكي؟ قال له عم يحكي عن حياة الرسول محمد. قال له هل صحيح انه المخرج سوري؟ جاوب قال له مصطفى العقاد هو سوري من مدينة حلب لكن جنسيته أمريكية. قال له الدور الرئيسي لمين؟ قال له النسخة العربية جمعت النجوم الكبار من العالم العربي مثل منى واصف وعبد الله غيث، هو مصري بس منى واصف سورية. en anglais. أما النسخة الإنجليزية الأمريكية فمع الممثل أنتوني كوين إيرين باباس يونانية. ميرسي، جيري دوما. شكرا. سأروح غدا. شكرا، سأذهب غدا. بعيد قراءته. Dis donc, tu as vu le film الرسالة de Mustafa Al-Akkad? Non. Toi, tu l'as vu? Oui, hier je suis allée avec ma famille. C'était formidable. Je te conseille de le voir. Raconte-moi, de quoi parle-t-il? Il parle de la vie du prophète Mahomet. Est-ce vrai que le réalisateur est syrien? Oui, Mustafa Al-Akkad est syrien de la ville d'Alep, mais sa nationalité est américaine. Le rôle principal est à qui? La version arabe réunit les grandes stars du monde arabe comme Mona Wassef et Abdullah Ghais, et en anglais avec Anthony Quinn et Irene Papas. Merci, j'irai demain.
فوالا on a fini la page 51. خلصنا التعبير الشفهي، والدرس القادم على الاستيعاب الكتابي. وكانت معكم مدام لكم au revoir à la prochaine fois. باي باي.